السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ادعو كتير النهاردة وبكرة قبل ما ترفع الأعمال دي كل الأداء في المصحف وكمان مرتبة حسب ترتيب المصحف الشريف اجعلها صدقة جاي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس اليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار رب هب لي من لدن ذريه طيبه انك سميع الدعاء ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا رسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا واصرفنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا انك من تدخل النار فقد اخذيت وما للظالمين من انصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان إني أمن بربكم فأمننا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تحزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد، ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالمة أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. ربنا اغفر علي افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. انت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الغافرين. ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربي اني اعوذ بك ان اسالك ما ليس لي به علم والا تغفر لي وترحمني اكون من الخاسرين. رب أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء رب اجعلني مقيم الصلوات ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم الحساب رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا رب آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلق عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربي ربي أعوذ بك من همزات الشيطان وأعوذ بك رب أن يحضرنا. رب... ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. رب هب لنا من أزواجنا وزرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لي حكما والقني مع الصالحين واجعل لي لسان صدق في الاخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتي الله بقلب سليم رب نجني واهلي مما يعملون رب وجعني ان أشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب اني ظلمت نفسي فاغفر لي رب انصرني على القوم المفسدين ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر الذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن يتق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنين رب وعزني وزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي من ذريتي إن تبت إليك وأني من المسلمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا علي عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة, فتنة الذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابني لي عندك بيتا في الجنة ونجني من القوم الظالمين رب لا تزر على الأرض من الكافرين ديارا إنك أنت تزرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كافرا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزر الظالمين إلا طبارا يا رب يا رب يا رب اصلح لي شأننا يا رب يا رب فرح اخواتي كلهم واهلي واحبابي ورزقنا الخير يا رب وفرح قلوبنا جميعا اسيبكم في رعايه الله مع السلامه